الملك الجديد ديال سويسرا مغربي. اييه سيدي مغربي وسميتو يونس من المغرب، ولدنا وخونا وحبيبنا، وخدا اراضي كبيرة في سويسرا ملك ديالو، ودار الجيوش ديالو والعسكر ديالو والبوليس ديالو والمخزن ديالو، ودار العملة ديالو والفلوس ديالو. اذا ما بقى له الا انهم يدير الوزارة ديالو والمستشارين ديالو ويدير اليد العاملة ديالو. ومن هذا المنبر كنطلبوا وكنقولوا ان الملك ديال سويسرا الجديد كنتمناو يطلع ولاد بلادو من المغرب، يصيفط فيزات اليد العاملة ويطلع الناس تخدم عنده. ومن هذا المنبر ارشح نفسي انني نكون وزير الثقافة ديال سويسرا، حيت انا تماك ما غاديش نطلع الطوطويات وهاد الاسماء الدخيله على الفن، لا. والسي خالد الهند يكون هو وزير الاعلام والاتصال، والسي اسامة بريك يكون هو وزير الاقتصاد والمالية، والسي مصطفى الخصم يكون هو وزير الشباب والرياضة، والسي عبد الرحيم بوعيده يكون هو وزير التعليم العالي، والسي يونس افطيط يكون هو المدير كذا تنقولوا المدير ديال المعهد العالي للصحافة مثلا. علاش لا؟ غير حنا كوزراء ومدراء غادي نخدموا المواطن المغربي السويسري بتفان في عمل وبجديه وبدون نهب المال العام والسرقة، كما كنشوفوا الوزراء ديالنا هنا اللي كاين غير والله يعطيك صحيحتك.